يا أهلا بيكم. لو حد فيكم بيحلم يعمل الشوكولاتة اللامعة والتحفة دي في البيت بس مش عارف يبتدي منين، يبقى الشرح ده عشانه. النهاردة هنشوف مع بعض إيه هي الأدوات الأساسية اللي هتحول الحلم ده لحقيقة طعمها حلو قوي. يلا بينا نبدأ الرحلة اللذيذة دي. طيب، إيه اللي هنتكلم فيه النهاردة؟ بصوا، هنبدأ الأول برحلتنا في صناعة الشوكولاتة. بعدها هنتكلم عن البداية الصح مع قوالب السيليكون، وبعدين إزاي نعلي المستوى ونوصل للاحتراف بقوالب الأكريليك. وهنشوف كمان إيه هي الأدوات الأساسية التانية اللي لازم تكون عندنا. وفي الآخر هنكون جاهزين نبدأ الشغل على طول. تمام. خلينا نبدأ رحلتنا. اعتبروا الموضوع ده أول خطوة في مشوار ممتع قوي ومليان مكافآت حلوة. مشوار كله إبداع وطبعا شوكولاتة كتير. هو ده السؤال اللي بتبدأ من عنده كل حاجة. لو الإجابة أيوة، يبقى أنتوا في المكان الصح. الشرح ده هو بالظبط الدليل العملي اللي هيديكم كل الأدوات اللي محتاجينها عشان تحولوا الحلم ده لحاجة حقيقية نقدر ندوقها. طيب، إيه أول خطوة فعلية عشان نحقق الحلم ده؟ بصراحة كده النصيحة الأولى والأهم من أي خبير لأي حد لسه بيبدأ في المجال ده هي حاجة واحدة: قوالب السيليكون. دي نقطة البداية المثالية وبدون أي منازع. طيب، ليه بقى السيليكون بالذات؟ الموضوع بسيط وليه كذا سبب مقنع جدا. أول حاجة سعرها في المتناول. تاني حاجة ودي مهمة قوي، إنها مرنة جدا، فبتخلي فكرة إننا نطلع الشوكولاتة منها سهلة قوي ومن غير ما تتكسر، وده بيمنع أي إحباط ممكن يحصل في أول تجربة. ضيف على كده إن تنظيفها سهل وممكن كمان تدخل الفرن، وتقدر تعمل بيها أشكال مبتكرة ومعقدة بكمية شوكولاتة مش كبيرة. يعني من الآخر كده دي الخلاصة، كل الخبراء تقريبا مجمعين على إن قوالب السيليكون هي أحسن اختيار عشان نضمن بداية ناجحة والأهم من غير إحباط. ودي بقى معلومة في منتهى الأهمية، ركزوا فيها كويس. لما نيجي نشتري قوالب السيليكون لازم نتأكد إنها طرية ومرنة، نقدر نتنيها في إيدينا. القوالب الناشفة دي بتاعت عجينة السكر، ولو حاولنا نستخدمها للشوكولاتة هتتكسر مننا واحنا بنطلعها. فالمرونة هنا هي حرفيا سر النجاح كله. طيب، بعد ما نتمكن من الأساسيات ونحس إننا بقينا كويسين في استخدام السيليكون، يبقى احنا كده جاهزين للمرحلة اللي بعدها. هنا بقى بتيجي قوالب الأكريليك. هي دي اللي بتدي الشوكولاتة اللمعة البروفيشنال والشكل المثالي اللي بنشوفه في المحلات الكبيرة. المقارنة دي بتلخص كل حاجة. السيليكون زي ما قلنا مثالي للبداية، تكلفته قليلة وبيستحمل الأخطاء، يعني متسامح جدا. أما الأكريليك بقى فده يعتبر استثمار عشان نوصل لنتيجة احترافية ولمعة تخطف العين. بس خلي بالكوا، هو محتاج دقة وخبرة وما بيسامحش في الغلط. يعني أي غلطة في تحضير الشوكولاتة ممكن تخليها ما تطلعش من القالب أصلا. طيب، لو قررنا نستخدم قوالب الأكريليك، في كام قاعدة كده لازم نمشي عليها. أولاً، لازم نكون بنعرف نعمل تمبرينج للشوكولاتة بإتقان. تانياً، لازم نبعد عن أي نقطة مية، الرطوبة عدو الأكريليك. ولما نيجي ننضفه لازم بسفنجة ناعمة وبس. ممنوع تماماً أي سلك مواعين، عشان أي خدش صغير مهما كان هيبان على الشوكولاتة في الآخر وهيبوظ شكلها خالص. وهنا بقى بنوصل لمستوى تاني خالص من الإبداع. في نوع خاص من قوالب الأكريليك اسمه القوالب المغناطيسية، ودي بقى بتسمح لنا نطبع تصميمات ورسومات مخصوصة على الشوكولاتة نفسها. طيب، ازاي بتشتغل؟ الطريقة الحقيقية مبتكرة وفي نفس الوقت بسيطة. بنجيب ورقة اسمها ترانسفير بيكون مطبوع عليها الشكل اللي احنا عايزينه ونحطها جوه القالب. القاعدة المغناطيسية بتثبتها في مكانها كويس قوي. بعد كده نصب الشوكولاتة فوقها عادي خالص، ولما تنشف ونيجي نطلعها بنلاقي التصميم اتنقل للشوكولاتة بشكل خرافي. تمام، كده إحنا اتكلمنا عن القوالب بالتفصيل، بس طبعا الرحلة ما خلصتش. في شوية أدوات تانية أساسية وما ينفعش نستغنى عنها في مطبخ أي حد ناوي يعمل شوكولاتة بجد. دي بقى أهم أداة على الإطلاق في عالم الحلويات عموماً والشوكولاتة خصوصاً. مفيش حاجة اسمها بالبركة أو بالتقريب. جرام واحد زيادة أو ناقص ممكن يدمر الوصفة كلها. عشان كده الميزان الديجيتال ده مش رفاهية خالص، ده أساس الشغل الصح اللي بيطلع نتيجة مظبوطة. الشوكولاتة دي كائن حساس جدا للحرارة. عملية التمبرينج اللي هي سر اللمعة والقوام المثالي كلها قايمة على التحكم الدقيق في درجات الحرارة، وعشان نقدر نتحكم فيها يبقى لازم يكون معانا ترمومتر. ده أول نوع والأكثر انتشاراً للمبتدئين. فكرته بسيطة، بنحط المجس بتاعه جوه الشوكولاتة السايحة عشان يدينا قراية دقيقة لدرجة حرارتها من جوه. عملي جدا وسعره كمان كويس قوي. نيجي بقى للثرمومتر الليزر. ده أسرع، بس في نقطة مهمة لازم نعرفها. هو بيقيس حرارة السطح بس. وده معناه إيه؟ معناه إننا لازم نقلب الشوكولاتة كويس جدا قبل ما نقيس، عشان نضمن إن الحرارة متوزعة صح وناخد قراءة دقيقة بتعبر عن حرارة الشوكولاتة كلها. وطبعا في كم حاجة أساسية تانية.
أكيد هنحتاج بولة بتدخل الميكروويف عشان نسيح فيها الشوكولاتة، وسباتيولا سيليكون عشان نقلب بيها، وسكرابر أو مكشطة عشان نشيل أي زيادة من على القالب ويطلع شكلها نظيف، وأخيراً أكياس حلواني عشان نملأ القوالب بسهولة وبدقة. خلاص دلوقتي بعد ما عرفنا كل الأدوات الأساسية دي نقدر نقول إننا كلنا جاهزين نبدأ رحلتنا الخاصة في عالم صناعة الشوكولاتة. وده ملخص سريع لكل اللي قلناه في جدول بسيط. يعني كبداية اللي محتاجينه هو قوالب سيليكون طرية، ميزان ديجيتال، وترمومتر بمجس. ولما نحب نطور من نفسنا ونحترف ممكن ننتقل لقوالب الأكريليك وترمومتر الليزر. باقي الأدوات زي السباتيولا والبولا والسكرابر دي أساسية معانا في كل المراحل. المهم نفتكر دايما إن الأدوات دي مش مجرد حتة بلاستيك ومعدن، لا، دي المفاتيح اللي هتفتح لنا أبواب الإبداع. كل أداة منهم بتدينا القدرة نتحكم في تفاصيلة معينة، ومجموعة التفاصيل الصغيرة دي هو اللي في الآخر بيعمل قطعة شوكولاتة مثالية. ودلوقتي جه الدور عليكم. بعد ما عرفتوا الأساسيات، يا ترى إيه أول شكل أو أول حشوة هتحبوا تجربوها؟ عالم الشوكولاتة ده كبير قوي ومستني اللمسة الإبداعية الخاصة بتاعت كل واحد فيكم.